اذا دابا غنديرو ان بلون من هاد السيرفاس. اذا غنعزلو السيرفاس ديالنا. غنمشي جيومتري دو ريفيرونس وغندير بلون. تلاحظوا هنا هذا هو البلون ديالي. هذا البلون ديالي انا نقدر نبعدو. انا مثلا بعيد ليا ب10، نقدر ندير مثلا هاد واحد 100 انسي دو سويت. هاد البلون غيولي ليا هو البلون اللي غنرسم فيه. هاد البلون غيولي ليا هو البلون اللي غنرسم فيه. غندير اونجستري. اذا شوف اش غندير. غنجي غنعزل هاد لاغيط هذا. غنمشي بعدا غنحل ليسكيس ديالي ها البلون. اذا ماشي مشكل. هنا غنجي غنقول ليه هذا اذا هذا هو البلون ديالنا كما قلنا. غندير كونسيد احسن. وغنجي غنحل ليسكيس. غنحل ليسكيس ديالي في البلون. وغنجي غنعزل هاد لاغيط هذا وغنقول ليه كونفيرتير لي زونيتي. اوتوماتيكمون راه كونفيرتا. هو تلاحظوا انا نوريو لك بحال هادشي. غندير هنا هذا هو هذا. دابا هو مرسوم لنا في هاد البلون. غنجي غنقول ليه يدير ليا اونليفمون دو ماتيير. بيرسوناليزي. بغينا فونكسيون ياك PDF يشارج باج تاع كونستركسيون سودي. ها فونكسيون ولا عندنا لي فونكسيون ها ماركين هنا. او هنا عندنا اونليفمون دو ماتيير. اونليفمون ماتيير على حساب هاد ليسكيس هذا. ليسكيس دو اونليفمون دو ماتيير. اونليفمون دو ماتيير غنعكس الاتجاه ديالها وغنديرها انها غنديرها تمشي تخترق ليا الفيرول ديالي بحال هاد الشكل. تلاحظوا عندنا هادشي اللي بغينا نوصلوه ليه. عندي هنا واحد الكونترانت قال لي هنا عندنا لاكس وبهادي بيناتهم 650. غنشوفوا كي غنديروا لها هنا. لاحظوا ان هاد البلاصه هادي عندي هنا ديال الفيرول هذا راه تقريبا لاكس. اذا غنجي غنقول ليه من هنا عندنا هنا حتى لهذا كونترانتس 600. احنا دايما في الرايت بلين غنجي غنرسم واحد لين دو كونستركسيون واحد اخر. هاد لين دو كونستركسيون اللي ما كانش دايز ديما هنا راه خاصني يكون دايز عندي من لاكس. انا ما هنا راه كل تبقى على حساب السوليسيون اللي درتو. غنعزل هاد لي دو سميتو لي دو كومبوزون وغنمشي غنزل لي دو كومبوزون. الوغ عندنا من هنا حتى لهنا. شحال بغينا 650. اذا 650 وها هو عطانا لونطري ديالنا. بنفس الطريقه غنجيو غنخدمو السورتي. اذا غنجيب لي كومبوزون سورتي ديالي. عندنا
عندنا sortie avec bride ديال 150. إذن هو هذا. غنجي غنعزل كواكسياليتي هذا مع هذا، لاحظوا كواكسياليتي. ونفس القضيه خاصني نجي ندير لين دو كونستركسيون واحد اخر. غنعزل رايت بحال كيما ديما رايت بلين، غنمشي للريبريزونطاسيون لين دو كونستركسيون، ندير لين كونستركسيون. هاد لين دو كونستركسيون خاص يكون مع هذا، خاص يكون عندهم، خاص يكونوا بيربونديكولار، وخاص يكون بيناتهم عندي واحد الكونترانت اللي هي 938. اذا عندي بيناتهم 938. كما قلنا هادو بجوج خاصهم يكونوا با باراليل، يعني يا اما نديرها كوم كونترانت، انا خاصني ولد باراليزم ديال لي دو. اذا غنجي نفس القضيه، غنقول ليه خاصني هاد السيرفاس مع هاد ليسكيس خاصهم يكونوا كواكسيال، وهاد البلاصه خاصها تكون الفوق، البلاصه خاصها تكون الفوق. اذا غنزل تحت. اذا ما درناش هادي، ما صوناش مزيان. غنجي نفس القضيه بحال قبيله تماما، غنخدمها. غنقول ليه هنا غي يعطيني نقول هنا حتى هنا كونسيد. داكوغ. الوغ هنا مكانش عندي حتى مشكل هنا. وبنفس الطريقه غندير هنا، ما بلا ما ندير هداكشي اللي درت قبيله، ولا سي حسن نقادوه، حسن نقادوه. اذا غنمشي عندنا الفيرول هذا، غنقول لي يدير لي ترونسبارون باش يبان لي هذا مزيان. اذا غنجي غنعزل انريجستري، غنجي غنعزل هذا ونقول لي يدير لي ان بلون. شاش غيعطيني لو بلون طونجونت. ما عطانيش، ماشي مشكل، نقدر ندير ان بلون واحد اخر. بلاصي غنديرو على حساب هاد الجهه، على حساب هادي. اذا هذا غنقول ليه قاد لي ان بلون. داكوغ، شفتوه مزيان. اذا باراليل ميكونش نزيد هذا بادي بعيد بزاف. ندير هكا، غنديرو انفيرسي، وغندير غندير بيناتهم 200. علاش نكون ريزورتير هنا 200. شوف 200 اش عطاني، 200 عطاني مزيان كاع. هو 200 هنا. هذا هو لو بلون اللي بغينا، لو بلون اللي بغينا. اذا هاد لو بلون هذا غنحل فيه ليسكيس، غنجيب هكا. غنقول نفس القضيه، عندي هاد لاغيط هذا بدي كونفرتير، صافي كونفرتير ماشي هو. وغنقول ليه يدير ليا اونليفمون دو ماتيير. هنا بزاف هادشي كاع، هنا ندير واحد شويه على حساب هاد لابيسور اللي عندي. وتتلاحظوا
كي ولات. هنا غنمشيو لهاد البيرو اللي كنا درنا ليه كاشي. الوغ يبان لي انا كاع حيدتو كاع. هذا هو. وغنجي غنشوف تاني شحال بعيد عليا. عندنا عندي هنا شحال 650. اذا عندي من هنا لهذا وغندير لي كونترانت وغنقول لي خلي واحد 650. اذا نشوفوا دابا الريزرفوار ديالنا اللي يكمل تقريبا. لاحظتوا نحيد غندير لي هاد لي بلان لي زيسكيس كاملين هادو غنديرهم كاشي. يعني هذا سي كاشي، هذا سي كاشي كاشي كاشي. لاحظتوا هذا هو الريزرفوار ديالنا. الوغ تبقى ليا غير لغيات ولا لانو ديلفاج. تيبقى الحساب فين غتدار. الحساب اللي عندنا هنا عندي وحده هنا اللي قريبه اللي هي التيوب دونطري. الوغ نخليها ما